some more. السلام عليكم خوتي، واش مزيانين بخير؟ كنتمنى كلشي يكون مزيان، كلشي يكون بخير. المهم بغيت نقول لكم باللي الدراري ديال بي ام زي كيقولوا لكم شكرا بزاف على التفاعل ديالكم، على بارطاج، على اي حاجه. المهم كيف ما كتشوفوا هاد الموطوره هادي عند مولاها عزيزه بزاف. هذا علاش فكر مزيان وعيط بي ام زي، الدراري اللي مختصه في كولوغاسيون اي حاجه كتعلق بالدراجات الناريه. المهم نعرفكم بهاد الموطوره هادي، سميتها ياماها جوك اير الموديل 2012. المهم الحباب ركزوا معنا مزيان وانسيستيو مزيان على الموطوره، حيت انا مأكد باللي ما غاديش تعقلوا عليها ملي تخرج من بي ام زي. المهم الحباب غنعرفكم على بي ام زي. وشكون هما بي ام زي؟ بي ام زي هما ثلاثه ديال الاشخاص، غادي تلقاو الاسماء ديالهم في الجينيريك. هاد الدراري هادو مختصين باي حاجه كتعلق بكولوغاسيون الدراجات الناريه. هما مختصين فقط غير في الكولوغاسيون، كيقدروا انهم يبدلوا اي حاجه في الموطوره ويزيدوا عليها شي موديفيكاسيون اللي ما كانش فيها. وهاد الموديفيكاسيون هذا غادي تلقاوها في هاد الموطوره هادي. هذا علاش كنقول لكم انسيستيو عليها مزيان، حيت بزاف ديال الحاجات غادي تزادوا في هاد الموطوره هادي. وعلاش بالضبط عزيزي المشاهد كنقول لك ركز معايا مزيان وانسيستي مزيان على الموطوره، حيت دابا كتبان لك جوك، ولكن ملي تخرج بي ام زي كانك لم ترى من قبل عشيري. اوكي